السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دبل الفا في لو دوزيام فيديو على لاشين كوميرسيال نوليدج. بون هاد الفيديو هذا غادي يكون على لي فيناليتي دو لونتربريز، الدرس اللي معني بوغ لي تكنيسيان سبيسياليزي اون كوميرس. ان شاء الله غادي نوضحوا هاد الدرس هذا مزيان ونشوفوا لي بوين كاملين اللي فيه. على بركة الله نشوفوا شنو غادي نتناولوا اليوم. بوغ لو بروميي اكس غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ديال لي فيناليتي. دائما كنبداو بلا ديفينيسيون. علاش؟ لان لي ديفينيسيون هما القلب ديال الدرس، خاصهم يتحفظوا لانهم هما اللي كيمهدوا الواحد باش يفهم الدرس. ابخي عندنا لي تيب دو فيناليتي اي لا ريسبونسابيلتي سوسيال اي اوسي سوسيتال. من بعد غادي نشوفوا لونتربريز سيتويان اللي غتخلينا نمهدوا لو كور اللي ماجي باذن الله. ابخي غادي نشوفوا واحد لو كونكلوزيون، غادي نعاودوا كلشي من ازيرو باش بطبيعه الحال يبقى لنا داكشي مرسخ في الدماغ. على بركة الله. اولا عندنا لا ديفينيسيون، نقراو لا ديفينيسيون ديالنا ونشرحوها ايتاب باغ ايتاب وان شاء الله كلشي غادي يخرج فاهم. لا finalité de l'entreprise est sa raison d'être. La finalité principale de l'entreprise est de faire du bénéfice, mais chaque entreprise a ses propres finalités, influencées par quoi? Par les valeurs personnelles de ses dirigeants et des associés, l'histoire de l'entreprise et les contraintes de l'environnement. كنظن لا فيناليتي ماشي شي ديفينيسيون اللي هي صعيبه ومعقده، مي غادي نعاودو نقراوها سطر بسطر نفهموها شويه بشويه حتى توضح لنا. لا فيناليتي دو لونتربريز اي سا ريزون ديتر. الهدف الرئيسي ديال لونتربريز هو سبب وجودها. يعني يمكننا نقولوا ثاني بطريقه اخرى، الغرض من هاد لونتربريز هو السبب ديال وجودها. نزيدو نعمقو باش نفهمو مزيان. La finalité principale de l'entreprise, الهدف الرئيسي ديال l'entreprise هو est de faire du bénéfice، يعني تحقيق الربح. تحقيق الربح بالنسبه للونتربريز هو الهدف الاول والاخير. لونتربريز علاش هي موجوده؟ علاش كتخلص دي سالاريي وتعطيك واحد لو برودوي، واحد لو سيرفيس؟ ماشي غير كدير داكشي لوجه الله بطبيعه الحال باش تحقق واحد الربح، واحد الفائده بالنسبه ليها. مي شاك انتربريز كل انتربريز على حده سي propre finalité influencée. كل entreprise عندها واحد لي فيناليتي، واحد الاهداف خاصين كيتاثروا par quoi? par les valeurs personnelles، قيمة الشخصية او الرئيسية de ses dirigeants et des associés شركاء. l'histoire de l'entreprise et les contraintes de l'environnement، يعني كيقولون بان الاهداف ديال او l'histoire ديال لونتربريز كتعتمد على داك الاهداف او البيئه ديالها، لي كونتريت دو لونفيرونمون. كنظن بان الفيناليتي واضحه. نزيدو نعاودو واحد الاخر ديالها. قلنا بان الفيناليتي هما الاهداف، لي فيناليتي اون جينيرال، ولا فيناليتي لا سول فيناليتي دو لونتربريز، الهدف الرئيسي ديال لونتربريز هو تحقيق الربح. اجاكم في الفرد سي كوا اون فيناليتي او بيان بارلي موا دو لا فيناليتي دو لونتربريز او بيان سي كوا لو برينسيبال فيناليتي دو لونتربريز سي de faire du bénéfice، تحقيق الربح، لا ريشيس. هذا كل واحد كيعبر الطريقه ديالو، وكل ما عبرتي طريقتك كل ما كانت افضل واحسن. ندوزو على بركه الله بوغ لي تيب دو فيناليتي. لي تيب غادي نشوفو تيب باغ تيب، و لو بروميير تيب غادي يكون عندنا هو لي فيناليتي ايكونوميك. بون هاد لا فيناليتي هادي من الاسم ديالها باينه متعلقه بالايكونوميك، متعلقه بالاقتصاد، متعلقه بالتجاره. غادي نتعمقوا فيها ونقراوها ونبقاو معاها حتى نفهموها. il s'agit cette finalité, il s'agit de produire des biens ou services destinés à trouver et satisfaire une clientèle. Certaines entreprises recherchent l'intérêt des produits qu'elles ne veulent ni inutiles ni nocifs. كنظن واضحة شي شوية، نعاودوها. Il s'agit de produire des biens ou services. La production كما قلنا، la production هي أول حاجة. La production des biens ou services. La production de les services ou bien les biens qui sont produits destinés à trouver et satisfaire une clientèle. يعني خصهم يكونوا فما يقلب عليهم شي كليون، يكونوا واجدين يعني disponible pour les clientèles et aussi satisfaire كيرضيو داك الكليان. يعني علاش هاد لا فيناليتي ايكونوميك كتحث اولا على لونتربريز بور برودوي دي بيان اي سيرفيس اللي غادي يرضيو ويكونوا متاحين للكليان. Aussi, زادونا واحد الفكرة. Certaines entreprises recherchent l'intérêt des produits qu'elles ne veulent ni inutiles ni nocifs. يعني certaines entreprises، كل entreprise كتقلب على مصلحة المنتجات ديالها، تزيد ترفع من المنتوج، تحسن من لا كاليتي، تحسن من لومبالاج، تنقص في لو كو. ولكن
بلا بعض الالزامات ني انوتيل كنقدر نشرحهم على شخص على اساس الزامات او ني نوصيف بدون اضرار، يعني بلا ما نضرو داك لونتربريز، بلا ما نضرو نفسنا. انا كشاف مثلا ديال لونتربريز بلا ما نضر نفسي غادي نحاول نزيد من ونرفع من المنتوج ديالي، نحسن من مصلحه المنتجات ديالي، نزيد نبيع اكثر، ولكن بلا ما نضرر نفسي وبلا ما نلزم نقيس مثلا الكابيتال ولا ناخذ دي زومبران اكسيتيرا اكسيتيرا. كنبان هادي لا فيناليتي ايكونوميك كتزيد توضح لنا، وغادي نزيدو نفهموها ملي غادي نهضروا على لي زوبجي، وهما اللي جايين من بعد دي زوبجي ايكونوميك. نشوفوا لي زوبجي كاملين نقراوهم من بعد غادي نشرحوا واحد بواحد. بوغ لو بروميير اوبجي عندنا لي زوبجيكتيف، تبعوا معايا لي زوبجيكتيف اون فوليوم اكتيفيتي توتال بار برودوي، les objectifs de part de marché. Après, les objectifs de prix et de coût. من بعد عندنا les objectifs de sécurité et de flexibilité. Les objectifs économiques. شنو هما les objectifs؟ غادي نعرفوا وحده بوحده ان شاء الله. Le premier objectif عندنا les objectifs en volume، ولا يمكننا نشرحهم les objectifs en dimension. Pourquoi pas c'est les objectifs يعني على حسب الحجم، على حسب الحجم ديال هاد لوبجيكتيف هادي. لي زاكتيفيتي مورال اي اوسي على حسب المنتج، واضحه. الاوبجيكتيف الثاني يعني على حسب حصه السوق دو بار دو مارشي، نقدروا نقولوا حصه السوق. انا كنحاول نترجم باش نفهمكم، باش توصل الفكره. اوكي ما تعاولوش على الترجمه غير باش نوصلوا هاد الفكره هادي لاي واحد، لان الفرنسي كتكون شي شويه على قد الحال. المهم لي بروجي لي زوبجيكتيف عفوا دو بري اي دو كو، يعني على حسب السعر والتكلفه. لو كو سي التكلفه ديال الشيء. الا غادي يخرج واحد لو شيف او بيان واحد لونتربريز اون جينيرال غادي تخرج واحد لو برودوي، داك لو برودوي راه ماشي غادي الا صرفت عليه مثلا 50% ماشي غادي ندخل 50%، راه يمكن لي ندخل 40%، يمكن لي ندخل 30% 35%. شكون اللي كيحيد لي داك لو 20% ولا داك لو 10% كيحيدهم لي لي كو لي زانتيغي، يعني خط عمل لهنا حيد من لهنا حيد من، يقدروا يكونوا دي كو كي سون باينين واضحين، ويقدروا دي كو لي سون ما كتحسش بهم، كتبقى تقطع من هنا قطع من هنا، دي فورنيسور لي سالاريي لي الترونسبور شي حاجه د ريباراسيون هكذا هكذا اكسيتيرا، حتى كيبدا حتى كيدخلوا هذوك في دي كو كيتحيدوا. من بعد عندنا لي زوبجيكتيف دو سيكوريتي اي دو فليكسيبيليتي، واللي كنعنيو بهم الامن، لا سيكوريتي بطبيعة الحال الامن والمرونه. فليكسيبيتي سي المرونه. كنظن لا فيناليتي ايكونوميك واضحه دابا ما فيها حتى غموض. من بعد عندنا لا دوزيام فيناليتي سي لي فيناليتي سوسيال او بيان لا فيناليتي سوسيال. عندنا هنا دو ديفينيسيون، نبداو ببي، من الافضل نبداو ببي وندوزو لا، لان ملخصه شي شويه عليها. نقراو بي وداك الساعه نوضحو. Certaines entreprises ont même pour but de créer des emplois. Assurer des formations des sociétés qui se soucient de l'épanouissement personnel de leurs employés. Certaines entreprises ont même pour but de créer des emplois. توفير فرص شغل او بيان تحقيق فرص شغل او ما شابه ذلك. assurer des formations اللي معروفين دي فورماسيون بيان دي ستاج او بيان des sociétés qui se soucient de l'épanouissement personnel de leurs employés. كل حاجه عندها علاقه دي بيرسونيل بور لي زومبلوي، يعني لي زومبلوي اللي خدامين في ديك لا سوسيتي كيكون عندهم الحق دي فورماسيون او بيان هادوك بطبيعة الحال باش جاو خدموا راهم باغ داك لا فيناليتي سوسيال، يعني خيات واحد لومبلوا خلاتهم يخدموا. نقراو داك الساعه غادي تبان لنا كلشي لانها واضحه. لا كرياسيون دومبلوا توفير فرص شغل et leur pérennité عفوا sont au cœur de cette démarche عفوا. يعني شنو كيحاولوا يقولوا لنا من هنا؟ يعني بحال كيما قالوا لنا هنا de l'épanouissement كما قالوا لنا في la définition P de l'épanouissement personnel de leur employé، يعني كما شرحناها التطوير الشخصي، l'épanouissement التطوير
الشخصي ديال لي زومبلويي او بيان لي سالاريي، هما اللي كيحاولوا يوضحوها لنا مع هاد لا ديفينيسيون اللي بسيطه بطبيعه الحال. يعني لا فيناليتي سوسيال قد تقام على اساس توفير فرص شغل، كرياسيون دومبلوا، دي فورماسيون بور لي زومبلويي، اي اوسي تطوير الشخصي بور لي سالاريي، تطوير شخصي للعملاء اللي هما ليبانويزمون بيرسونيل دو لور امبلويي. هاد لا فيناليتي سهله ما فيهاش شي حاجه بزاف، كنظن كيما قلت لكم هي هادي توفير فرص شغل يعني كرياسيون دومبلوا، assurer des formations ou bien تطوير الشخصي اللي هو l'épanouissement personnel de leur employé. ندوزو لا فيناليتي اللي موراها واللي هي لي فيناليتي انفيرونمونتال. فوق ما نقولوا انفيرونمونتال يعني كل ما كيتعلق بالانفيرونمون وهي البيئه. نشرحوا او قبل نقراو بعدا هاد لي دو ديفينيسيون وابري غادي نشرحوهم على حده. De plus en plus d'entreprises mettant en avant leurs objectifs écologiques, leur volonté d'économique, la planète, produire en préservant l'environnement, les ressources naturelles, tout en garantissant la qualité de la sécurité des produits aux consommateurs. De plus en plus d'entreprises mettant en avant leurs objectifs écologiques. يعني من قبل لي زونتربريز كيحطوا الهدف الرئيسي ديالهم لوغ اوبجيكتيف ليكولوجي، الهدف الايكولوجي هو الاولي من بين الاهداف ديالهم. لوغ فولونتي يعني كيتطوعوا دائما لي زونتربريز باش يقتصدوا على البلانيت، ديكونوميزي البلانيت. كنقولوا يقتصدوا على البلانيت يعني يقلوا من الغازات، يقلوا من الانبعاثات، يقلوا من مظاهر التلوث، كيحافظوا على البيئه ديالنا. هذا هو الهدف الرئيسي ديال لونتربريز. وهذا الحفاظ على البيئه كيجي بعض لي تكنيك وبعض الطرق اللي وبعض الحفاظ على بعض الاشياء الخاصه اللي غادي يوصفوها لنا في الديفينيسيون اللي جايه، واللي هي برودوي اون بريزيرفمون لونفيرونمون لي ريسورس ناتوريل اللي هما الموارد الطبيعيه. راه حافظوا على الموارد الطبيعيه بالتالي راهم كيحافظوا على جزء كبير من البيئه. ابري توت en garantissant la qualité et la sécurité des produits aux consommateurs. يعني بالغارونتي راه داك الكاليتي ولا سيكوريتي والامان ديال البرودوي كيضمنوه لي كونسوماتور اللي هما الكليون. بالتالي شنو كيحاولوا يقولوا لنا في هاد لي فيناليتي انفيرونمونتال بشكل عام؟ راهم كيضمنوا الجوده وسلامه المنتجات المستهلكين، الغارونتي اللي قالوا لنا الكاليتي ولا سيكوريتي، الامان والجوده ديال هاد البرودوي، سلامه المنتجات المستهلكين عبر الحفاظ على البيئة اللي كانت من الأولويات ديال لي زونتربريز من قبل، وطبيعة الحال أيضا الحفاظ على الموارد الطبيعية. كنظن واضحة هاد لي فيناليتي انفيرونمونتال أصلا بسيطة، ما فيهاش شي حاجة بزاف. كل ما كتسمحوا حول البيئة، نحافظوا على البيئة، نحافظوا على الموارد الطبيعية، ونضمنوا واحد جودة وسلامة المنتجات اللي كليون ديالنا، المستهلكين ديالنا، لي كونسوماتور ديالنا. ندوزو لا كاتريام فيناليتي، سي لي فيناليتي سوسيتال. هادي كتجي دايما ابخي لو سوسيال باش كتكمل بعض النقط. Certaines entreprises participant volontiers à des programmes de solidarité ou au financement des défendants des causes les plus diverses. Elles concernant aussi bien les ambitions des dirigeants, يعني prestige par exemple, le prestige, que l'épanouissement du personnel, تطوير كما ذكرنا قبل تطوير الشخصي، bonnes conditions de travail, bien être des salariés participant au pouvoir de gestion. نعاودو نقراوها وغادي نشرحوها، يعني ساهله هذه الفيناليتي هذه ماشي شي حاجه. Certaines entreprises participant volontiers à des programmes de solidarité au financement des défendants des causes les plus diverses. يعني هاد les entreprises, certaines entreprises, بعض les entreprises participent volontiers كيتسجلوا، كنا نقولوا كيتسجلوا بتطوعية à des programmes, بعض les programmes ديالاش هاد les programmes de solidarité au financement des défendants des causes les plus diverses. برامج تضامن، كنا نقولوا التضامن او دي فينانسمون او التمويل. هادو هما اللي بغاو يقولوا لنا في الاول، يعني بعض لي زونتربريز كيشاركوا بتطوعيه بالرغبه ديالهم، متطوعين بطبيعه الحال في بعض البرامج ديال التضامن او التمويل، هذه فيما يتعلق بالسوسيتال.
Elle concerne aussi bien les ambitions des dirigeants, prestige qui marque prestige, comme عارفينه par exemple, que l'épanouissement des personnels كما ذكرنا التطوير الشخصي ديال les salariés ديال les employés ولا les équipiers, bonnes conditions de travail, واحد ظروف عمل اللي تكون جيدة لكل les équipiers ou bien les personnels, bien-être des salariés participant au pouvoir de gestion, واحد الرفاهية ديال الموظفين يكونوا مرتاحين ديالهم يكونوا مرتاحين عفوا في العمل ديالهم باش يعطيو كثر وكثر لا جيستيون. فكما كتشوف نعطيكم واحد المثال، فمثلا في اوروبا في فرنسا كنظن في اوروبا كامله ماشي غير في فرنسا واحد المهنه ديال ذكرنا المهنه ديال لي بروفيسور اساتذه كيحاولوا يضمنوا لهم واحد الراحه واحد الرفاهيه في العمل، واحد الظروف جيده وبيان دي سالير كي سون الفي. علاش؟ لانهم عارفين داك المهنه كل ما عطى داك الاستاذ كل ما كان مرتاح كل ما عطى احسن، وكل ما عطى احسن كيخرج واحد لا جينيراسيون اللي هي ثاني افضل. علاش؟ هنا في هاد لي فيناليتي سوسيتال كيذكروا لنا بون كونديسيون دو ترافاي، يعني واحد الظروف خصهم يكونوا عمل جيده، الرفاهيه الموظفين بيان اتر دي سالاريي بارتيسيبون كتبارتيسيبي هاد الرفاهيه في بوفوار دو جيستيون، كتعطينا واحد العمل اللي هو مزيان، داك لي سالاريي كون ما تخلصوا مزيان كل ما عطاو مزيان. كنظن لي فيناليتي دابا واضحين مزيان مفهومين، ما ناقصكم والو. ندوزو ان شاء الله لي عفوا لا ريسبونسابيلتي او بيان لي ريسبونسابيلتي سوسيال اي سوسيتال دو لونتربريز. هاد لي دو ريسبونسابيلتي مرتبطين مع بعضياتهم ومرتبطين بشكل كبير مع لي فيناليتي. غادي نوضحهم لكم وغادي تشوفوا واحد العلاقه بيناتهم، واحد لا ريلاسيون. بيان الوغ لا ريسبونسابيلتي سوسيال كنقولوا بلا ريسبونسابيلتي سوسيال كنحاولوا نقولوا المسؤوليه الاجتماعيه كل ما هي اجتماعي. L'entreprise est censée prendre en considérant dans sa stratégie ses responsabilités sociales. يعني كتحط دائما بعض الاستراتيجيه او بيان بعض التكنيك ديال المسؤوليه الاجتماعيه، notamment en matière de respect du code de travail, des règles de salubrité et d'hygiène, des obligations sociales comme la CNSS, la Caisse nationale de la sécurité sociale, les mutuelles, les assurances. يعني كل ما كيحاول يقول لنا بعد هذا التعريف كامل لا ريسبونسابيلتي سوسيال، يعني الهدف الدور ديالها الاساسي هو توظف او تعطي لي سالاريي ولي زومبلويي تعطيهم الحقوق ديالهم اللي هما هادو خصهم يكونوا عند اي واحد موظف سواء في البوبليك او سواء في البريفي. لا CNSS لا كيس ناسيونال دو لا سيكوريتي ناسيونال سوسيال عفوا، لي ميتيال لي زاسيغونس خاصهم يكونوا طبيعة الحال. هذا هو المسؤوليه الاجتماعيه اللي هذه المسؤوليه الاجتماعيه شنو خصها توظف لنا، ذكرهم لنا في الاخر بشكل قصير. لا CNSS لي ميتيال اي لي زاسيغونس بسيطه ما فيهاش شي حاجه اللي معقده. دوزو لا ريسبونسابيلتي سوسيتال دو لونتربريز et cette responsabilité est l'engagement de l'entité entreprise vis-à-vis de son environnement. يعني كتحاول ديرنا بان لونتربريز اي لونغاجمون، يعني عندها واحد لونغاجمون لونتيتي انتربريز، يعني مسؤول هاد لونتربريز عندها مسؤوليات كيفاش نشرحهم بحال السلطات. نقراو نكملوا باش تبان لكم مزيان. L'entreprise n'est pas redevable qu'en actionnaires, les actionnaires, mais aussi vis-à-vis de ses partenariats, ماشي les actionnaires, les partenaires يعني الشركاء سوسيو ايكونوميك، الشركاء اللي هما اقتصاديين واجتماعيين سوسيو ايكونوميك، كوم لي كليون لي فورنيسور لي كوليكتيفيتي لوكال اكسيتيرا. كاين بزاف. يعني الهدف من هاد الريسبونسابيلتي سوسيتال سي مسؤوليه العملاء والموردين. يعني العملاء كيهتموا بلي زومبلويي قد ما كيهتم بها لا ريسبونسابيلتي سوسيال كتهتم بها حتى سوسيتال، مي سوسيتال كتعدى داك المسؤوليه كتوصل حتى للموردين وبعض السلطات المحليه اللي كتكون من منحصره في الشركاء الاقتصاديين والاجتماعيين. هذا هو لا ريسبونسابيلتي سوسيال بالمنظور طبيعه الحال ديال ان كوميرسيال اللي كيما كيحاولوا يوضحوا لنا في هذا الموديل هذا. يعني سوسيال اي سوسيتال
بجوج كيركزوا على المسؤوليه الاجتماعيه على لي زومبلوي، مي لو سوسيتال كتعدى داكشي وكتركز على الموردين ومنهم السلطات المحليه وبعض الشركاء لي بارتنيريا كوم شركاء اقتصاديين كما قالوا هنا والاجتماعيين واللي هي سوسيو ايكونوميك. عطاونا امثله لي كليون لي فورنيسور اكسيتيرا. كنظن لي ريسبونسابيلتي بجوج واضحين. عندنا قبل الاخير عندنا لونتربريز سيتويان. غادي نشوفوا التعريف ديال لونتربريز سيتويان، ماشي شي حاجه معقده، وانما غادي غير نعطيكم غير واحد التعريف اللي غادي يمهد لنا لو كور اللي غادي يجي موراه ان شاء الله. Bon, l'entreprise citoyenne est une entreprise dont les finalités économiques et sociales cohabitant, prouvant que la poursuite de bénéfices financiers n'est pas le seul objectif économique, social, environnemental. نقراوها بثاني. Une entreprise citoyenne est une entreprise dont l'entreprise اللي كتواجد dont les finalités économiques et sociales cohabitant, prouvant que la poursuite de bénéfices financiers n'est pas le seul objectif économique, ou bien n'est pas le seul objectif social, ou bien n'est pas le seul objectif environnemental. اللي كيحاولوا يقولوا لنا نعاودوها لكم بواحد مانيير مبسطه بزاف. L'entreprise citoyenne, c'est une entreprise qui partage يمكننا نقولوا qui partage les charges publiques avec l'État. يعني هذا هو التعريف الابسط واللي غادي تقراو مع لي فورماتور ولي فورماتريس ديالكم. Une entreprise citoyenne كتبارطاجي لي شارج لي شارج بيبليك avec l'État. Ou bien c'est une entreprise اللي كتواجد في لي فيناليتي ايكونوميك اي سوسيال مي prouvant que la poursuite كيما قالوا لنا بينيفيس فينانسيير، هذاك الربح الاقتصادي ولا الربح الفينانسيير ديالهم ماشي الهدف الرئيسي، ماشي الهدف الرئيسي ديال لي زوبجيكتيف ايكونوميك سوسيال او بيان انفيرونمونتال. غادي نعاودو نتوسعوا فيها مزيان هاد لونتربريز سيتويان في الدرس اللي ماجي. غادي نشوفوا هاد لونتربريز سيتويان مناش كتكون وغادي نتمهدوا في داكشي مزيان. يعني دابا الهدف ديالنا هو نفهموا كيما قلت لكم لي فيناليتي ونفهموا لي تيب دو فيناليتي ولا ريسبونسابيلتي سوسيال او سوسيتال. نعاودوا كلشي بعجاله. ذكرنا في الاول التعريف ديال لي فيناليتي، قلنا هي الاهداف، قلنا داك الاهداف داك لي فيناليتي كتكون الهدف الرئيسي ديال لونتربريز هو الربح، تحقيق الربح، والغرض من داك لونتربريز هو الوجود ديال داك لونتربريز بحد ذاتها. وقلنا ايضا بان لونتربريز فيها 4 ديال لي فيناليتي. لا فيناليتي ايكونوميك اللي قلنا ذكرنا دي زوبجيكتيف ديالها، قلنا لي زوبجيكتيف على حسب لو بروميي اون فوليوم سي لوبجيكتيف على حسب لو ديمونسيون حسب المنتج. عندنا لي زوبجيكتيف على حسب حصه السوق، لي زوبجيكتيف قلنا دو بار دو مارشي، لي زوبجيكتيف دو بري اي دو كو على حسب السعر والتكلفه، لي زوبجيكتيف على حسب السيكوريتي ولا فليكسيبيليتي الامن والمرونه. ابخي دزنا لي فيناليتي، لا فيناليتي قلنا سوسيال واللي كنا كتوفر فرص الشغل، كتوفر دي فورماسيون والتطوير الشخصي ديال لي سالاريي ديالها، يعني كتزيدهم لقدام عبر دي فورماسيون عبر دي ستاج اكسيتيرا. وشفنا ثاني لي فيناليتي ايكونوميك كنا كتهدف على الحفاظ على البيئه عن طريق الحفاظ على الموارد الطبيعيه وعدم استهلاكها، زائد ضمان جوده وسلامه المنتجات لي كونسوماتور المستهلكين. ابخي شفنا لي فيناليتي سوسيتال وقلنا بانها كتهدف لبعض برامج التضامن او التمويل، وقلنا ايضا انها كتضمن بعض الظروف عمل اللي تكون جيده وواحد الرفاهيه للموظفين باش يعطيو مزيان واش البوفوار ديالهم يكون مزيان في العمل ديالهم. من بعد شفنا لا ريسبونسابيلتي سوسيال وقلنا هي المسؤوليه الاجتماعيه اللي كتهتم بالعملاء، اللي كتهتم بلي زومبلويي من خلال ملي كتوفر لهم لي كيس ناسيونال دو لا سيكوريتي سوسيال عفوا، يعني لا سي ان اس اس لا ميتويال لي زاسيغونس. وشفنا من بعد لا ريسبونسابيلتي سوسيال شفنا لا ريسبونسابيلتي سوسيتال، وقلنا بانها من بعد كتفوت لا ريسبونسابيلتي سوسيال بحد ذاتها ملي كتكلم على حتى الموردين وكتهتم بالسلطات المحليه واللي هما بعض الشركاء سوسيو ايكونوميك كما قرينا ولا ذكرتو. وقلنا بانه اقتصاد والشركاء الاقتصاديين والاجتماعيين. شفنا لونتربريز سيتوين وكنا انها كتبارطاجي بعض لي شارج بيبليك افيك ليتا، وغادي نشوفوها مزيان ونفهموها مزيان. هاد لونتربريز انا حبيت غير نمهدها لكم
في هاد لي لوصو هادي. نتمنى نكون خفيف ظريف عليكم، نتمنى نكون فهمتكم هاد لي فيناليتي، نتمنىكم تقبلوا عليا بطبيعه الحال. الا شي حاجه نسيت ما ذكرتهاش، الا غلطت في شي حاجه غادي نخلي لكم لي ماي وواتساب بيزنس بطبيعه الحال باش تواصلوا معنا، عطيونا افكار ديالكم. نتمنى كلشي يفهم. جو فو ريميرسي بور فوتر اتونسيون. بون شونس بور تو، ان شاء الله كلشي يخدم كلشي ينجح، والله الموفق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.